TBS أبال كابينة كزياو ممحدار أيت تعدل منقصو أبتحت كأيدي كمزو على تجلسو تعدل منقصو نود بايتنا وكيلو بيرو ترانسبورت مرة خبن نمر حس أنها أنتخوان أبتجري سلماوي ناي بوليتيكا سجر كهلو كابزك على سمن أسون اتحاديو مخنات مأسور إنت زمرتي كودايتن نزر سلزلنا استمرت أبصاب حسنا كنملزينا مدن قبل سلاسيا تعدل منقصو هايله تجدلاين قنعن وفينيو نتعدل سفرت أسر كيامس جنن قنعن كيادنقن أي حلفن أب كابنية جزيا ممحدارون بحطاوي أفل تقامي ودبيو حدث نعدوز وفرة ترخيبس نسونا ما أسرتي تعدل حكمنا أمبر ما أسرتي يجبون يوسف برهانة تعدل من قستهيلة عبوان مختنا مرز استخفافول ون مخاين كأكب إيو تحتيتو بزخالون أكيبيو مس من جورينو كابزنا برا حموش تمخاين التنرفعت ببسح قالسي كمل ساكيريو نايمون قدش بالسلطان مكينة مكوزارنا تحلفنت ديو زفل كال قداش كينو أبتا منجرينا بعد زحزتها مكينة مسبس حجن مكينة نجست من زي كأل كينو دقيقات وين كقربة أي كألن بيت فردي تدل مكينة كاب منجرينا كامس تزاز حفلو تدل ولع الحموش تجزي ناب منجرينا بيروز أتن تزاز حفوه حزون جن بدقاز متيتات نايز تخببت نجست مكينة زنقة أي ترخبن تحت جنا نقص النهلو كبيت فردن تدل بسر أقربه زبلت تزاز مسيو عسيرون قريبو ولا كوا زقت أمن جبر زخل كلهم ولا كوا زقت أمن كجبر زخل كلهم كم زجبرن أنت ردا اتدانيا كسب زفت أمن نشدش توحيد عسر أنت زي تفت إمو لحرشدش توحيد مليسكم أمس ولا إمو كان نوحلي إلى إيه فريدة بسور كينو كفص أم مالت إيو زخون زلوا نايتدانيا من النت مثلات عدلاي مثلني كاب مياز حلف نجرات الزارب كم زنبرت هدلا بعلم سلاز الزارب زنبرة هدلا أب سمين تبيت مع أسرتي أيكونن أب نبرتي مدك أسيتو أقوى دك إسو كحدر زي كأله أب حيال مقدأتي أكلن أنزان زلوا تقادلايو مسكرانش يوم نشدش توحي أب سمين تأدك إسوام كقزعوا وسيدهم وزلوا زي حقي أيكونن بوليتيكايو أصبح جرز قفير قبوا حكم نازير خفة تقادلاي مأسار قبوا أيكونن قلت إيو كل سب أب تحت حقيو هدلا منقصو حيلة ناب إسريس زوصدا وانين زحزنيو تشكركاري ناب بعل نمرت يملس إلكام إزاز إمبر نفس أمناتو ناي تكالون سرح أيكونن تقراي كاب تورر أنا تسوي أكاد حنا إلو تخاشحو كبير ما وصلت زبصحو بهوات زترفج زقبو حكمنا كيرخبا سقايو خيلو عبدك محويت تقراي مقدار وصل خلت قبو زفت أمزلو من إسي مأسار سمعت بزحت زقود ناي عدي فقري ناب حدا زاود قدركيت إيو زملكتهم أكلات خفرتو غيرنا سلازلنا زت فتحك قبرو لتثبيت نقبر ستالين قبر سلاسي تعدل من قستهايله كم تراسب زأسر أيكونن كسارة اللو بابليك فيجر إيو لعلوي أمرها حود بيو أبال كابني ممحدار تقراي أون إيو لعل كل دما تقاديلو بزبط حمق رأتي سأن أخل حكمنا بمركز نمخار تقديدو كم زلو تزاريبونا أيام ميريا هزبيس ألمتين مملاس ترانسبورت أب مقرب ندابونا كرتت النابلة نيرو يذكر إيه تعدل كمولك أسر يتخصص ويس كم حالة في بيرو ترانسبورت تقراي بفيدرال بيرو ترانسبورت قطع تخصص خوين زلو تعدل ديس بيرو ترانسبورت تقراي زملكوتا أكل حصير مرري انتزبلو صبق نيرو بابليك انترست زلو قداي سلازخونا طعم عردم منجرينو بسرقة مكينة تقدر تعدل من قصة عسير كتسمع مدنقص إيو نتعدل فتحوان منجرينو أسر وايف مذكر أباد زمو حلافي بيرو ترانسبورت تقراي أي تتعدل من قصة بتزاد بيت فردي أبتحت كيدو عيلو بالسبسلت أنا تحو حد زنبرا مخاين منقصي مولي إبزي مركابو يتأسير زلو كيدي ما أسوري دما ناي من قدش بالسلت أن مكينة نبرت زخونت منجرينو انتقملا مكينة أركبي إيلو بترقاق مزحفو ويزورو منجرينو انبي بمبالن مخينات ناي ويزورو منجرينو ناي منقصتي مكينة سلازي يركبا يتعدل تأسير زلو كبروم زبيب شعبياوي حوحت عبلعلي تقادلاي تعدل من قصة حيلة راح زيكونس أنصار حزبن حزباويانن وق خفيت يركب بسعبيونه ون زموته زقاسلن استسدتن بزح نصح سب قليل أيكونن تعدل من قصو نقصلو حكمنا نسب إنه أفرطون شلماتن إمبر ما أسرتي بدلن أيقوبون وما بهزت فتح ركب اللو شفاته سرعت كحزو زخول بوليتيكاوي واقع كخفل اللو شفاته سرعت كحزو زخفل بوليتيكا واقع كخفل اللو أرقص ولا جورجيس بسنكينا نقصت سابا مكينا ودع هربنيان شدست عوارح كأسر وايقادو يبل كاسا هاي لمارم تقدر تعدل كبرين حكمناوي كنن إمبر مسار أيقبون تعدل أبل كابني جزاوي من قصي إمبر حجيز فتصم بوليس أيكونن كاليز أسر صوت مجبر علو أنتبلو أنت خوينكم دمان حزب علاو مجلس هبو نوز حزبي سلام هبو جيتا تشوردا تعدل من قصة أسير زول زينا فتا بيهرن جبن بزول أكاديمياوي موجودن مبررها مفتان أب تجري زنبرن زولن محبراوي شجر زفت أرحيل عن أرز تسلفة زمسلوا وجنات نمن بركخ صخدور الحقات زي مردع طرحيو أب إتشافات زلا مكينة تأبيد فتل زلات راح زمسلو انتو لقيقا أيو دارقا كل أمار راح ودب إيه زفل كلهم ناي ولك أيو خناي جوارس ناي مكينة حيزو أب كتماتات تشفت أيو بوليس دف كابل أب صفتن اللي مكاين ناب حورت سمعتات إيان عقوازة أتوا قونتين كل عليو تعدل أب ستات زقت أمو تدقاقا قمي فتناتات أنا وني فلت تعدل جقنا أيو راح زي كونس
ኣብ ካቢነ ግዝያዊ ምምሕዳር ካብ ዘለዉ ኣባላት ብንእሽተይ ሃፍቲ ኣድማዒ ስራሕ ካብ ዝሰርሑ ውሕዳት ሰባት ሓደ እዩ። መኪና ካብ ርእሰ ሸፋቱ ፈትለ ኣይሓደግካን ብዝብል 6 ወርሒ ምፍራድ ናይ ዳይነት ነፃነት መግለፂ ጌርካ ምውሳድ ዕሽነት እዩ። ኣብያተ ፍርዲ ነፃ ክኾኑ ይግባእ ማለት ነፃ ኮይኖም ይውስኑ እዮም ምባልን ዝተፈላለዩ ነገራት እዮም። በዚ ኣጋጣሚ ኣንጻር ፕሬዚደንትን ምክትልን ቅትለት ንምፍፃም ኣብ ምድላው ዝተሓዙ ተጠርጠርቲ ኣብ ሳልሳይ መዓልቲ ክሲ ንክቋረፅ መነመን ኣብ ቤት ፍርዲ ፅዕንቶ ከም ዝገበሩ እንፈልጥ ስለ ዘለና ኣብዚ ጉዳይ እዚ እውን እተን ኣደው